والله ما نجمتش. تحياتنا لكم، مساء الخير، bonsoir، salut salut tout le monde. تحياتنا للكل اللي يسمعوا فينا. Alors على بالكم الموعد تاعكم كل خميس وجمعه من 9 ل 12 تاع الليل. Allez, c'est parti. Accrochez-vous à vos sièges. Let's go! ما تقولوليش هذه ما شفيتوش عليها، هذا ال grand succès تاع 2004، رضا الطلياني، جوزيفين. جوزيفين القور كان يغنيو عليها، القور كان يشطحوا عليها. نشفى ماشي عارف لا شفيتو نتوما. شكرا لكم لاختياركم، يعني Top Radio، topradio.live، هذا هو le lien اللي لحقكم لينا، وهذا هو le lien اللي يخلينا نتواصلوا معكم. اللي عقلية عطيني كتابتي ونيوتي عشيان وخيروه. Le grand succès. على بالي كاين واحد فيكم راهو يغني، كاين واحد فيكم راهو يشطح، كاين واحد فيكم راهو يتفكر في الايامات الشابين exactement في 2004، لا ما خانتنيش الذاكرة. جوزيفين 2004، انا كنت حاب لو كان دار لها كليب. عباك j'imagine هاد الكليب كيفاش يكون شوية crazy، شوية crazy. أنا سعداء جدا اليوم وهذه الليلة بلقائكم في Top Radio، حصة تاع محليلي bien sûr، تلاقاو بها كل خميس وكل جمعة من 9 ل 12 تاع الليل. تحياتنا لهاجرة ونينا، الله يبعد عليك العين هاجرة. تحياتنا لناصر ال technicien تاعنا اللي يهديها spécialement pour بناتو هذوك الشابين والهايلين. تحياتنا لهبه وهاله. خويا ناصر، بالك بلي l'ordinateur هذا مخصوص شوية خويا. انا نقعدو toujours في le même rythme تاع الراي. راح نسمعوا le dernier single ليا وداير حاله، واسمه شاب بلال، والاغنية واسمها Vida Loca. يعجبوني ويدخلوا في قلبي بزاف. فاضل شاكر رونديو مع اليسا. شكرا للمشاعر تاعكم، شكرا لتواصلكم معنا، شكرا على يعني الكلمات الطيبة اللي كنت بعتوها via la page تاع avec محلالي. شكرا على بزاف بزاف حوايج شابين كنت بعتوهم. Ça me touche في Top Radio Algérie. تبعونا، عندكم le seul lien اللي يقدر يقربنا لكم وتقربوا لينا، radio topradio.live. Juste après نونشينيوها plutôt مع une très belle voix واسمها أصالة نصري. على كل حال لسانها شوية قاطع بصح تعرف تغني. voilà شو بدك، كان هذا بصوت أصالة نصري، يعني من أقوى الأصوات اللي في الساحة العربية. هذه dédicace الحميدوش من لندن، يهديها spécialement الفودهل والزوجة تاعو والناس بومرداس. تحياتنا الحكيم اللي يهديها لزوجته من أصالة نصري. نقول لكم تحية، تحية خالصة، تحية كبيرة لكم تسمعوا فينا في topradio.live. موح الليالي كل خميس وجمعة من 9 ل 12 تاع الليل sur Top Radio.